السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما كتشوفوا اليوم ان شاء الله غنشارك معكم المعقوده. انا من بعد ما درت البطاطا كتسلق مع ورقه سيدنا موسى وشويه ديال الثومه، كنمعكوها مزيان هكا ما كتكون باقا سخونه. من بعد هنا غادي نضيف ليها الفرماج حتى كما قلت لكم باقا سخونه، غادي نعاود نمعكها مزيان حتى كتمعك صافي. من بعد هنايا كنحاول انني غادي نحيد هذا وغادي نزيد لها التوابل. هنا عندي تحميره، عندي قزبور يابس، عندي شويه الخرقوم، شويه ديال الابزار، عندي 2 حبات ديال الثومه، عندي شويه الكمون وعندي الملح. هادو هما التوابل هنا اللي درت. وهنا بالنسبه اللي بغى يدير شويه ديال السودانيه يزيدها، شويه الحرور. هنا عندي شويه ديال القزبر والمعدنوس. غادي نضيف هنايا واحد اصفر ديال البيضه، نضيف معلقه ديال النشا صافي. من بعد هنا انا غادي نخدم بيدي لانه اليد كتعجن داكشي مزيان. غادي نعجنها مزيان. من بعد ما غادي نعجنها غادي نديرها في الثلاجه واحد المده ديال ساعتين حتى 3 ديال السوايع صافي. من بعد كنخرجوها من الثلاجه غير في الثلاجه بالحق في التحت صافي. من بعد غادي نديرها كنشكلها كويرات، ومن بعد غادي نضغط عليها يعني كنبسط هكا بيديا، وغادي نفندها في الدقيق ديال 2000 كما كتشوفوا. انا غادي نبقى مستمره هكا حتى غادي نكمل الكميه ديال البطاطا اللي عندي هنا. بعد ما كملتها هنا كما كتشوفوا المقله راه سخونه وما فيها لا زيت لا حتى شي حاجه، يعني ما دهنت ما درت لا حتى قطره ديال الزيت. هنا غادي نطيب المعقوده كما كتشوفوا بهذه الطريقه هذه اللي كتجي هكا صحيه، يعني ما فيها لا زيت ما هزاش الزيت ما حتى شي حاجه، يعني كتجي ناشفه. هي كاين واحد الاختلاف شويه فيها، ولكن هذا ما كيمنعش اننا نديروا المعقوده ديالتنا بلا زيت. صراحه اللي بغى الصحه ديال يعني اللي بغى الصحه ما كتزيد شويه كتشرب شويه ديال، يعني اللي كتقلب زيت راه كتكون شاربه الزيت بزاف. المهم هنا كما كتشوفوا غادي نبقى نقلب فيها بحال ما هكذا وحتى غادي تحمر ليا من 2 ديال الجوايه. وهنا كانت ديال المعقوده كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. من بعد ما تحمرات كما كتشوفوا راه كتجي محمره وكتجي طايبه من الداخل مزيان. والمهم هكا كنشكلوا المعقوده ديالنا وهكا ما كنحرموش راسنا من المعقوده لان كتكون بلا زيت بلا حتى شي حاجه، ناشفه كتجي زوينه في المذاق ديالها وهكا كنقتصدوا حتى على الزيت. فالمهم هنا رافقتها بشويه ديال العدس وعصير ديال الخيزو. المهم درت شوربه ديال القراح، صراحه كتعجبني دائما الشوربه هكا في الغداء. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، كنبغيكم تكونوا متتبعين ديال القناه وكنتمنى التوفيق للجميع. كنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.